بلتقنا خان تقرأي بغض حسوي يكون أصناتي قتالينا يو مريتنا من تيل زل حيديو نخلي لهم حرا يوقل نتيلكم نيرترا أيوقل نحريلكم بجيت يلقطن جزاتكم يملسن تفناقلت يملسن نخلطيهم قرواتكم تواقعون تخوينكم ترح يزول تحرم الجرجة زي كل زمن أخفل كله أبدي الشخص هذا يقولكم زلك بجيت يلن زلك متحيد يلن زلك نداد يلن تقرأي أب حمسمس أب زلاق زخنا قلولا وكترتاني السرعي أجل زي قلت سخون تادس خازا ذاتلو خزي أخذت سليه زبل أتحساس بحيزي أصدق أنا كتير زوج الله مالتي كاو بزعما سلطان من تايدلي من تايدلي السلطان هزون مقل قادم زي يكرت ساعات هزم سلوزلي جزياو محدار زبال تكال كنا قصلو زبال تكال دي نايمان تاي كقبرنا تاي كربحنا كامن تاي كنا قفلنا جزياو محدار زبال سي نتقارو كابزت عيش حدنا تقارو بطينو جزاتنا وني ملسن سلاحتاو سنتا تقصيلو ناي تقراي بوليتيكا وحدنا تفاحت نقرا حوصيو طفاء تقراي بخالي من قدي بخالي فيرجن زغص دلو ناي دقته لو خص حزد بعدوي من محداري مالتي كم ود بايتا نامنو مستقراي زي تحز نتقار تطقم زمزات كلايكون نحنا بزح زي غريزنا هنا بشوك دكتورين بوق كنبركح زي قال حزبي بخالي من قدي جزاو محدار بمتياش حزبتات من المتاد تقوملو مسح خم زغونه ناي بصحات عطات ابنت تقيسنا ناي ليبيا ناي سوريا ناي العراق ناي يمن وزترفه تقيسنا هنا تقراواي ግን ትግራዋይ ስለዝኾነ ክፈርስ አይካልን ግዜያዊ መንግስቲ ተምፅልዎ بتنايو عن الفورمولا ون سعيرهم اللي يدلو أميدا سعيرهم أوجد أمدرك بزياو من قصون سعيرهم زي بتن بحتاوزو أو علم ياخد فل الزبا رأي أو دكتور مسارات كم تنصفهم ترى يوصل المدرسة وثنياتو أب تحت بزياو من قصي بزح ساري عماري هاي يزلو بزح سر نتحدث راح يزل نخالد تعاطي نمتين نتحدث تخفيت له نخالد تعاطي نمتين جيتها شو ردات تخفيت له زي ترى أنا بوليتيكا هوي قالته قالوا صح بهذا زلو تاتلو خنا من يفصل تلو خز تغرا يكون غزياو منغستي ميدا تغار يكون ميدا ناي صلاتي بيناينا غزياو محدر ايمي منغست لازم يكون ስለዚህ تلو خز صلاتن من فصامي اب سلطان قصل يز بهذا زلو يحال كاو غزياو منغست زلو بروتوريا حساب زلو بروتوريا حساب تخبري نحنا كم تجارب كم بير جزياو من قصة كله لو نبي كساب نتجارب تقامة كساب نزلنا تقامة كساب ذلوا سكمتنا نكالله الغدميت كساب زساجرنا تجارب تنور يذلنا كن مورال تجارب أبينيرو حزنا ويوري دلنا قصر تليف كندينيرو حزنا ويوري دلنا بوليتيكا وحبناتنا خمينيرو ناوي تزريبو ننمن أبينيرو حزنا ويكيدم كلنا نور يذلنا ነገር ግን ህዝብ ትግራይ ከም ወርቂ ተፈቲኑ ፈንኪል ዝወፅእ ኩሉ ግዜ ንሓየለ ዝወፅእ ስለዝኾነ እዚ ከዓ ናብ ሓድሽ መድረኽ ዝፈተና እዚ እውን ተማሂርናሉ ዋላ ብዙሕ ምንቕናቕ ተፈጠረ በቂዕናሉ ንወፅእ ኣለና ዝብል ግንዛቤ እዩ ዘለና ንሕና ብስረብ ግምት ዲና ክንነብር ኣብ ግዜያዊ መንግስቲ ዲና ክንነብር ዝብል ናይ ኩላትና ናይ ሕቶ ተጋር እዩ ከም ውድብ ባይተና كم ود بايتنا نعملو حرز تراي جزياو منغستي كقصل يبلان زول قوام لنا مكنياتو جزياو منغستي نتغارو تقم زي كونس كم تعطو تقسكو نصلات تقم تطايجو بفلاي كع بفلاي من محضر جنرال تادسه او زحلفو عمدات كاو زودقنا يم العلي كنودق زغبر بمحضر بكل ملكي ስለዚህ ግዚያው መንግስት እዚ ሓንቲ ለይቱን ክሓድር ይብሉ ግዚያው ምሕዳር ዝበሃል ነተጋር ይምጥን
كمص خلون تشعة ورحي شد صور مثلا بصيروا كسب تشعة ورحي بزلوا نمرس أتقرأ كتاتين نقدر كنت قرأي فرستم سلزي فرستوا يخلنا وحلو طاي أو كل لا بتكسل مالك زي بزح حق زي تزارينا هنا أميديا كنزارهم زي ندل بزحات نقراس سلزلوا مس بزحات عدتات كنا خاص سلزي ندل من عدين تاي تقبر لا هزم زراو أقداس سلزي كونه أينو يتقرأي مسمن يراحوا كم زلون بزح حبري تاي زلوا مسجوتو أو زلوا أي جوتا تاي نقبر على اللهون كم تمام سالي سلزي من محدار جنرال تادسة تقرأي كاب كل عام تزود قتل عليه زودات أسلوزهنا بفلاي تجزاو من السقط اليوم بفلاي كعمنا جنرال تادسة جزاو من محدار تقرأي حنت اللي قاول تصنيه ولا نزول يتحاد سلزي تاينا نزلنا كم بايتنا ود جزاو من السقط اليوم تقرأي لعاد حتحزلوا تلعات تاي من كسر لي أي بلتقنا زوننا العت ويك عق زيهم محدار زي كونس تقارو زوننا نو نايم خت العت يلي أي زول كنا سمرولين دلتي كان بخلاي درجة نقولون أي هذا صورة ده أو سمن زهو مجلسي كم تفلتوا أفتي نايم خت كوميتي زبال أفتنا يشعت سب هذا شو من تيوم هنا يوكلنا كان زي يوكلنا كهريكا وريد كهاي لونه غن مورا كم على هالجلس لكن يوكلنا يوم خان يلمو أو خير كله هو جاي إيه هو بعلون كم تزاروا مالتي بقى كاي لا يتخكلين ورا أمي ده وسيط تخكلين تداول ستاندرد ريبو أبهروا ما ختن تقاقي إيه أمي ده تخكلين كأو سلطانون أبهروا ما ختن شعب تسب قصة ليدل أمي ده أيلكن أفتح تخكلين يوصلني في مدرخ لا تمال أمي ده أم بس خايف كم فرام أو زي دمو أو زي أم بس تو دراما مالتي هذه بزحسب ناي تحدث سوينا وي بحري كم نتي تمالي مجلس خبكلو أمين بقول تمالي أي تجلس أني بزح جالس لو زغطت هذه تمالي سير فايز لذي يقولوا تزي كينو كنت تحدث سعد ورقة تنبابي يلا تذكريو أفتنا هذا مجلسي كان إذا بستفله تحدث حساب حمرتي تراي تزير أكلاتون تراي كل بدلهم وجه تراي هم مالتي تو ترانسبارنت بين بعض الناس توارد المدرسة مجلسي من نزول تراي ما يبلسكناش مينا مهان بجلس تراي المدرسة مجلسي هو مالتي نا كمود بايتنا بعفشاتي مجلسي أتركنا إلى نقولنا أنت مجلسي تعيش بهالفرنجي the last kick of a dying horse يبال ناي تسفهم قرات ناي محير فرحي ناي كبيسة تسفهم زهنا كم ود من الرداء كأو خلت على ما غيري مجلسي هو زوير رديت لنا بناتنا جنزاب كم ود بايت نزرعنا يزوج زلوا بتحدد كم تتلمد تمسعد بعد تزجروا من جيتاچو ጭራዶ ቢል ኻድም ስለዝደሊ ዝኻል ኮኮ ፋይት ገይረ ትግራይ ተዋዲቀ ተሓናኒቀ ስለዚ ጥጥ ሕባይታ አዲስ አበባ ተመቻችው ለለኩ አውዘለ ንብረተይ ሰኪር ኮነሎ አነውን بخبر أقاولا خبر اللي له تقرأ عيني يعني زول ملقتنا بسابع يتحدث زرينا هنا مالتي تخالي قاع أو زيد له حمشان مسرع بيك عسل لمت باندات نعنا مسيلو نايس ألا تلقو الصرحو حمشان مسرع نولو نساتهم تا the last kick of a dying horse زولنا يا وكلت خوينا مسل الصرح زول زلو مورال المهابي تخالي من قد قاع خون زول مالتي تنايتا تسأل مقرأ ስለዚህ በሐፈሻው ተስተው ካብ ኩሉ መስርሕ ዝወፅኹም ዝኾነ ትግራይ ማእኸል ገይሩ ዘይሃቦ መግለፂ እዩ ናብ ትሕዝቶ ክንመፅእ ከለና ሓደ እንዳይሉ ጀነራል ታደሰ ከምቲ ዝረኣኹሞ
50 ዓመት ተጋዲለ ክበረለኒ ዝብል እዩ ኣብ ትግራይ ክክበር ዘለዎ ሰብ ምስ ህዝቡ ክሳብ ዝወገነ ምስ መኽቶ ክሳብ ዝወገነ ምስ ህልውና ህዝቢ ትግራይ ክሳብ ዝወገነ እዩ ኣነ ክሳብ ዝርደኒ ሰብ ክክበር ዘለዎ እውን ብዕድሚኡን ብኺሎኡን ዘይኮነስ ከምቲ ዝብሎ ዘለኹ ብኣንጻር ንህዝቢ ዘለዎ ተገዳስነትን ተሓላቕነትን እዩ ብዕድመኻን ብኺሎኻን ኣይኮነን ክትምዘን ዘለካ ነባርነት ንህዝቢ ዘየድሕን ድሕር ኮይኑ ነባርነት ኣየድልዩ ነባርነት ምስ ብሄራዊ ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ናይ ሰማዕታት ሕድሪ ኣኽቢርካ ምስ ብሄራዊ ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ሽኻል ሸኺልካ ሒዝካ ዘይትኸይድ ድሕር ኮይንካ ነባርነት ተኽገብረና ትወና ህዝቢ ተሳግር ዶ ኣይተሳግርን እዩ ከም መራሒ ንትግራዋይ ተወክል ዶ ኣይተወክልን እዩ ትወና ክረአ ዘሎ ካብኡ ንሱ ዓብዪ እዩ ዝበሃል ኣይሰርሕን ዓብዪ ዝበሃል ዓብዪ ስራሕ ዝሰርሕ እዩ ሓደ ፈላስፋ ከም ዝብሎ ዓብዪ ስራሕ እምበር ዓብዪ ሰብ ዝበሃል የለን እዩ ስለዚ ዓብዪ ዝገብረካ ዓብዪ ስራሕኻ እዩ ታሪክ ከዓ ኩልኩም ከም ትፈልጥዎ እቲ ናይ መወዳእታ ታሪክካ ማተር ይገብር እዩ ናይ መወዳእታ ታደሰ 50 ዓመት ሲፅናሕ 80 ዓመት ሲፅናሕ መወዳእትኡ ምስ ህዝቢ ትግራይ ኮይኑስ ወይስ ሓኽሊ ብልፅግና እዩ ዝኸውን ዘሎ እዩ እታ ኣጀንዳ ናይ ታደሰ ተጋድሎ ኸይዱ ኣብ መወዳእታኡ ሊፅ ዝኸውን ድሕር ኮይኑ ንሕና ከም ተጋሩ ንሓዝን ሓውና ስለ ዝኾነ ምንም ክንገብረ ይንኽእል ናይ ታደሰ ተጋድሎ መወዳእታኡ ሊጥ ክኸውን ባዕሊ ሓሪቡ ንሕና ኣይኮንና ተጋሩ ስልጣን ክህቦሙ ናብ ክብሪ ናብ ወንበር ኮበቐ እዩ ምራሕ ተባሂሉ ካብኡ ግን ናብ ግንባር ተጋሪዕ ሸይም ድሕር ዝብል ኮይኑ ይቅርታ ንትቓል ከምኡ ይገብር ስለ ዘሎ መወዳእቱ ባዕሉ ኣበላሽዎ ኣሎ ሓላፍነት ዝወስድ እውን ባዕሉ እዩ ንሕና ተጋሪ ይኮንና ካብኡ ብኻልኣይ ደረጃ ዘልዕሎ ናይ ዓመፅ ጉዳይ እዩ ኣብቲ መግለፂ ህዝቢ ንዝመፅእ ነገር ተዳልዎ ዝብል ዋና ትሕዝቶ ክንሪኦ ከለና ንዓመፅ ተዳልዮ እዩ ፃዊዕ ተገብረ ማለት እዩ እቲ ሓደ ፅቡቕ ነገር ጀነራል ታደሰ ህዝቢ ዝበሃል የብሉ ስኒ የብሉ ኩለን ኣስናምን ሓደ ብሓደ ብጥበብ መሊቖን እየን ኣብ ቃልሲ ኣብ ሰላሕታዊ ፅንተት እናሃለዉ ንሕና ከዓ ኣብ ሰላሕታዊ ፅሬት እናገስገስና ስለ ዝነበርና ማለት እዩ ተን ክነኽሳ ዝኽእላ ተን መኸተና ክንቅዛ ዝኽእላ ኣስናን ሓደ ብሓደ ወይ እናተተክኣ ወይ እናመለቓ የፀኒሐ ትግራይ መሊኣ ፀጋይ ትወፅአላ ንለውን ካብዚ ተላዓለ እዩ ስለዚ እቲ ዝተገበረ ፃውዒት ናይ ብርሃኑ ጁላን ናይ ዶክተር ብርሃን በላይ እንተለኮ እዩ ብፍሉይ ምስ ጀነራል ብርሃኑ ጁላን ምስ ዶክተር ብርሃን በላይ ከም ዝራኸብ ብዙሕ መረጋገፅ ኣሎ ብጣዕሚ ብዙሕ ማለት እዩ ካብኡ ብቐጥታ ናብ ብርሃን በላይ ተፀዋዕነታት ዝኾነት ሓንቲ ውድብ ኣላ ታሳሰይቲ ፍንጫል ናይ ቲፒኤልኤፍ ማለት እዩ ሕዚ ሓደ ሕወሓት እዩ ዘሎ ካብኡ ሕወሓት ናብ ክልተ ምስ ተፈንጨለ ሓንቲ ፍንጫል ናብ ስምረትን ናብ ምንታይ ከም ዝኾነ ትፈልጥዋ ይማዓሉ ምዝራብ እየ ድዩ እዛ ውድብ እዚኣ ኣብቲ ዕጥቃዊ ቃልሲ ዝመርሕ ዘሎ ናይ ለውጢ ሓይሊ ዝበሃል ኣዲስ ኣበባ ዝማእኸሉ ቤት ፅሕፈት ኣብኡ ኣባል ኣይኮነት እዩ እዛ ውድብ እዚኣ ቀጥታ ምንባባ ምስ ጀነራል ታደሰ ምስ ተውሽጢ ሕወሓት ዘለዉ ናይ ፈፀምቲ ስራሕ ውሕዳት ብተወሳኺ ከዓ ማእኸላይ ኮሚቴ ዘለውን ኣብ ፖሊስ ኮሚሽን ኣብ ጫፍ መሪሕነት ዘለዉ ሰባት እያ ምንባባ ማለት እዩ ቀኒ ተልእኮ ከዓ ናይ ስለላ መሓውር እዩ ፍሉይ ተልእኮ ካብ ቀዳማይ ሚኒስትር ቤት ፅሕፈት ካብ ዶክተር ብርሃን በላይ ይወሃባ ስለዚ ዝተወደቡ ሰባት ኣለዉ ገሊኦም ይፍለጡ እዮም ገሊኦም ከዓ ዘይፍለጡ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ኣብ ውሽጢ ማዕነጡና ማለት እዩ ነዚኦም ዘተሓብርዎም እቶም ፀለምቲ ባንዳታት እዮም ናይ ፀለምቲ ባንዳታት ኣቦ ወንበር ኮይኑ ዝሰርሕ ዘሎ ቸርማን ናይቶም ፀለምቲ ባንዳታት
بتعم زحزن جنرال تادسي سلازة عمز كتوع خلو عمز كتوع خلو ما خلو تقرأي زي كونس تقرأي تحلف حمسمس كي أغلب كاو حمسمس فوتي بالله حقر كربي لي قبيلة فريقكم زول نعرات كيلو تلوخ سلازلي نحنا لقام يبلن تادسن قاصر تلقام عرات كيلو يزلو لعتنا حمل سلنا نزلنا نخبر تجارب سلزي متن نسمعتنا ناس سلزي متن تجاربنا شيء من يوم زي تجارب هنا بس ترخو زي حدث سمر الله كاو بلسكنا عمز كم تدلي فلاتي كم عمز مرح هذي ياو أميليا سايم بار سلزي يدلي مثلا بترم قبال سلزون زملكة عكار سلزون ملكته اتحدث العام تايو جنرال تادسة تايو اليوم جنرالات اللون أي جنبار حلف مسؤول اللون تايو خميلي بحالي سراويتنا فتصوم حدنت زلور أبزح الساعات كاو كلنا تكلمنا يتقرأي تزت أمامن والتها نايز بهير هزي as we speak دعوات مراحل سراويتنا زلوا مرردة أبوليتيكا زلناهم مرردة تزلونا زبيهر زي كلام تساجيرس أبقى أفريقيا الله سوي مهلون هذه نحساب سمرة اللون نحدنا سمرة اللون ساريا ماريها نايك ربان ناير حكم ثلاث حاب تخكل نصيرهم زي حدث مسمر اللون سلازي زخونة جنرال مستعدس اللي زخونة جنبار أزاز مستعدس اللي توهايلو سماي زخونة جنبار أزاز مستعدس اللي تركم يقولوا سماي زوزو سويهم كمان نبارك تمام بالله كمان زي حدث فلوت الله كاب كيانا عمنا زفلة سلطان يقول مستعدس تسقع جنبار أزاز تولي يلا أنت actual زلوا داتا يلا ግን እንተዝህልው ንሲ የዝብ ዘሎ እንተዝህልው ንሲ ሱማ እዩ ናው ሱማ ጽጋኻ ባዕሉን መወዳቱ ሱማ ኮይኑ ቅጽል ይሓደ ክነስምረሉ እንደለ ማለት እዩ ካብኡ ዓመት ኩሉ ንሕር ኮይኑ ኣብ ልዕሊ መኸተ ትግራይ ናይ ብልጽግና ተልእኮ ሒዝካ ዝግበር ዓመት ዘይኮነስ ኣብ ልዕሊ ታደሰ ወረደን ኣብ ልዕሊ ጸለምቲ ባነታት ወይ ከዓ 50 መስርዕ እምበር ኣብ ካሊእ ዓመፅ ኣይውላዕን እዚ 100% ርግፀኛ ኮይኑ ይዛረቡ ምክንያቱ ህዝቢ ትግራይ ዝሓሸ ነፃነት ተፈጢሩ እዩ እንታይ ዓላማ ንምስኻዕ ናይ ብልጽግና ከምቶም ካልኦት ዓድታት ስለ ዘይፈረስና ኣብ ትሕቲ ግዜያዊ ምሕዳር ከም ጨው ስለ ዝሓቐቕና ስለ ዘይተፈተና ነበረ ስለ ዘይኮናስ عمز كله كنعمز تخوينا قبل علي بوليتيكا ودب تادس ورده ويك عبل سجناي ناي تادس ورده بوليتيكا ودب ويك عتب حرام ريزل الحي أو حرام ريزل الحي من كم زود دو قال يوم نايتهم جان جنرالات أيوهم تنجيروا مين مستوت إيه من أغريهم له هزنا مرة الخيتين كفينا حزنا يوم ناو حرام ريت جنزب ليه كايها وديب كايها تجي خايها توهيني هذا صورة فيزيكال بأكل مثلا زل تقرأ زل لمبر سنل بونو سرحو مس حرام ريت مس برهان جلا مس برهان بلاي مس أراد كله سامبا تقرأ زي كونس سامبا بتسقناي سمر ولا خلال سلازم نعمل نحكينا عبد العزيز يوم اللي نعمل تجارب نايت هذا سدول سميعز عمل سه يلا تقرأي زي متنن فلتي نتقارن زي متنن تاريخ بدن بندلي كاو حرفنا خالين حسب زلنا حزبينا إلي إذا عمنا نقحاتي متصدق أتقرأي كله تما عراري وكله صبغ لنا يكون مزوج زلنا نكالس كلنا تستعملنا دوزي أبز درجة زي وجهنا ويتركنا مرحنا تزلوا أبز درجة زي أي مخنا نقدر نزين الساعات اللي مسح خالي مليات هذا اللي تقرأي المدفع نيسأل إلى عاد مخان كعاد خلي زرباي كاوت عمز لما كنسال جنزب ينسنس كم ظلوا
معاد بيناتي نسناس كم ظلنا نفلتنا كلهم يفلتيو نظام جنزب تقبل زلوا حواتنا جنزب تقبل نقدر بلسقنا المدفع تتعامل تجنزب جنزبنا عين بلسقنا المدفع تتعامل تجنزب هاد حز الدروايا أمان جنزب استخونس جزع استخون نالعنا نايبلسقنا عدمن محصارين عن تكمل له لازم مسق جنزب محسامة يدن أتاو مقبر أقابلك قلبك أنا بلسقناي أو شو عاد تحبوا موجود تغلش شو زينها نرجعها كواي بس قردفت قميت تعش من نرجع كلنا تعزينا هنا أو شو عاد تحكم زي خبيت 250 تمرفق سلا زي نبر شو اسماره تقارل تاجرو توجههم في الصلح قطع كيرو ما نفس الكلام مالتي منزعهم نفس الاتيم زورور ونيرو تم جاكم مالتي مارش تغير تمنا عالم الفن كله جاكم ناي تدي افتقادلتي هذول تمارش تامرفق تمنت الى استغيرت ابزنا يبلصقنا ساريا مارياون كنا نمصالنا بيست براكتيس يا خمدني كاو سالساي زلعلو جنرال تادسه نامريكان فرنساي مدو يمي مس فرنجي راخبي فرحوني على ما ورك بلني سدد لكم تجزو زولي فريها فرنجي على تقرا يلن فريها زغابير يزلو فريها الله يزللنا نحنا امنتنا بزي قدس ስለዚህ ጀነራል ታደሰን ፈረንጂ ይሰግድዩ የምልኽዩ ናአቶም ይላአኽዩ ናቶም መሳርሒ ማለት ትግራዋይውን ሳቶም ክመጽ ኸሉ ክስምግድ ይኮነን ትግራዋይ ናአቶም ዳኹምቡና ቆቂጥዎ አው ኩሉ ዓውደ ግንባራት አባሪሩ መፍጫም ሰይሩ ብሕታዊ ዘይተገዘ ብነፃነቱ ዘይደራደር ጎይታ ነብሱ ዝኾነ ህዝቢ ስለዚህ ጀነራል ታደሰ ንዋዕሊ ዋሪዱ ህዝብና حتى عباي كبر انتلياتو بخبر زي واجه بنزانة زي واجه ترير حزبي كوانا نجلس غير حزب مهاني ولا بوزح فتنا تعجبوا كاودمو سلطانا كاب سوبر باور ما يعلمنا جزاتو نتقلس ناوز درجة زي ولا يصح ميت شحنة تاريخنا بمنتنا زي ندرادر بهلونا زي نواجه بنزانتنا نغيرنا بنزانتنا هموت ندل حزب مهاني زي يزي نظام جنرال من قال يلن بعلمون مفتوح حزن ساعتهم تقالي سمي نو خبره لنا اي كمان قد لسين تهلم نحزن ثلاث فريها فرنج زبال اب تግራይ ይሰርታ نو زي نمعجاو تمالي حريتان زي ولهم تمالي هذا جنرال ناي امريكا مسيو تمال مالتي أبي أنت عايز تقبر وين تي أمبسادرنا أمريكا ماسينغا مسلم جايتها شو أبغى الكل تعليه هاي الكورابت تكونه سب أبتاريخ أمريكا هم عندهم أمبسادر تراي فلت هاي الكورابت كل سبب يتفضل أبي أحمد وينو يلخ أمريكا هم زلنا تهال خنفرح كن سمبت تمام شايف مسرعها بقاتو سوات علم خيتا قلبتنا ناولو تقراي نخوت ناو طفات نخمر حوا ناو قلولا قطعتو فاحتو علم قلبتنا ينالك تتونكل زي كل سنه ترجي وي ناو تقراي زخونه فرنجي تحرمصي خمدمني بس كبال زلو مغنياتو برو تاريخ تحس كله بچو قيبل بجت تقراي بيدون ندو كبل كله بچو قيبل مدحايت كلنا بچو زول هاجرين صباحون مسكر زبلنا يله برو تاريخ ابي احمد تشوي زخونه فرنجي نصبيه ነገር የለን ከዋቶ ትግራይ 6 ዓመት ሙሉ ኣብ ኬንዳ ተደርበ የለው زود فازياتهم نخلهم يكون زلزال توم حد زلزال تزم صووا عند نمتع على ما هم دخلنا نفلتينا زناق حولده يزول لا يتولد ليه سلازي تتمال مسيد جنرال أبي أحمد يولي هو ولا عدو انت لاكو أنا زقت سنة يكون
زي عد تجاري صورين لا لاوي واقعنا خفينا ما نمسيو زي عندنا بحتاويت نصنت هذا اوجت كل ويكع حزبي او ايثيوبيا غزاتا زوننت ولا تقرابه سيكون هذا كانت ايثيوبيا ونزقلوا كم زي عينت جننت عالم مول بعلامات زتقرمتلو تግራይን ጥራሕ እዩ ስለዚ ትዝመፀ ጀነራል ናይ ታደሰ ወረደ ናይ ፈረንጅ ሓኽለለኒ ኣሜሪካውን ከምዚ ኢላላ ታይዶ ከመይዶ እዚ ንመዋል ህፃናት ከይዲ ይናገር እዚ ህፃናት እምበር ንዓና እንተጋሩ ኣየእምንን እዩ ተሓደ ዝመረሉ ዘሎ فريا فرنجز بالي يلوني كالي سلا بارتات يزارون يروم جنرال تادس مجلس يوم سلا ودوات بتعمي يحزن سلا حساب بزحنات تعرض بقنته توم نبلتقنا زخور حقل بلتقنا زخون تجارم أوزي زلنا كلنا بزيف فالاين عم تادس خوني ناي كم تزرعهم أما حراو ميديا أنا خمس دراع هو زي كهل تسر نتعدى سر كيف الصحافة سوي فلت كلهم تونا نابلت الناس غدون أما ريت كعز قال لي سراويتنا حد أرم انتهي توصل لا حد قال لا انتهي ريته يو أبي اللي خيزله كم حوزك أصل اللي خيزله قلت نايت هذا سكايرة أيكون نايت هذا سويت سام مسألة اللي يرزق أصل أسمع لي ስለዚህ ንፓርቲታት ሓንቲ መዓልቲ ተዛሪብና ይፈልጥ ሓንቲ መዓልቲ ንውድባት ሓንቲ መዓልቲ ኣከው ይፈልጥ ዝሰብ ብንጌታቸው ረዳ ሪላቲቭሊ ዋላ ሲምቦሊክ ይሁን ይምሰል ዋላ ይሁን ኣውሽቲ هوعت نزنورة ناي سلطان رجح نمسخع ولا يكون ناي يمسل مسودبات كون مزراون نيري أبتدأ دست ناي يمسلون يلا سلذي حزي نعمس كلنا خلا يوم بناتنا قلوت ناي تدس السلطان كدلل زدل زلنا تدس ترحدي بحساب صغير إحنا بحسابين خير ناي تادس عمركو دفاين تغيرو ناب ميدا سطحنا يلا كما يتحسب تايز قبر قنا انت يتجمركو يتادس انت كم قبر سفيلة ناي تادس هو قابتا دفاين كوينهم تحضروا يوم أبكالي صوتاين هزلن هزي لذي نحن ودوات بناي جنرال تادس ناي حساب بزحنات تقرأ ناي واحد راح يقولن ولا واحد راح يقولن ناي واحد راح تكون زجور كيف على خيرها ودحوبي تفضلوا يا اخوان جزاهم محتاج قنا خط ايش كله حواف نقورينا نحن بالكلنا كما يجروا بحث عينات غيروا نوينو كما يكون تطعش تفضل حرف موسى هذا سنة مزرعة مورال يوم سلو دبات سلو ديمقراطية أجندة يوم سلو معت أجندة يوم أبرز هذا سيرنا نايت هذا وانا تلوه سلطان زدليلو انتهي مخان فلتو كل سوي فلتو تاي ناقورة خمسة عشر سلسلة فلت مالك مريح انتهي كوينو معدن انتهي كوينو حسيمات انتهي كوينو نزونا ينقر كلنا زمان الجنرال هذا سيكون كوينو كمي مريت شو تقولنا كلنا ندور لنا لذي نايت هذا سوره ده ناي عمل صاوعيت من سخاء حفلة هذا سلموخان كيدو خيدرعا نايت هذا سوجب أكمل بالسجنة ناتاتلو كان في سامتو هايرو نتادس السمع إذني يونا إذننا رعت الفين فلا يتادس خمر خلنا مالك لازم إحنا كنعمس نتحكوينا خمسة عن تزلكو أو نعمل تادسن ودو بالسجنة تزي كوين نتادس نايتادس صاوعيت مثلا جينا نعجو كم زي كنا خصمرو لي زندي بحام شيء درجة انتهي جنرال تادس مجلسيو زي تود أوج أي تجمرني زي تود أوج أي تجمرني
حسب لوجيكال تخكليو بملتر ساينس ون كومي حاجة مسمور الزلنا تقرأ مستعد السجميرات ودقوا دحرز كل يوم هاي كلمة حزون أخسيرنا تقدم أرجيت كل يوم الجبار تقدم أرجيت في الليل هاي تعدس نيجيريا تعدس ورد مريحنت بزح خسارة بزح خسارة أبتحلنا سلازي تذكريو زي نود أوك مستعدس خوينا أين جمر ممكن يابو عمتنا زبطنا أكيدا حدا وين ولا تزاي كنا حدا وانا ناي لاين شيف دوسدم جنرال تعدسي زي حزب تقرأي فلتاي قصير اللي واقع خفيف اللي حزب تقرأي أكيدا ناي جنرال تعدسن مسؤولتن مالتي مش جنرال تعدسن مسؤولتن ويك عم تسألم تبانتات كوينا وقت تجميرنا نحنا خم تجارو قالسنا بزير خباز حيو أفاتينا نودة ونيلا نزحت كن ملسينا كم تاز ملسا كم تناي تسألم تقول عاوز زي كونس مسبل سكنا تزاري تناي تسألم تقول زي مش شوتي نهزم مرة يوم يمسوي لهم حزام ثم تدروا حالتي كابل سكنا بروجكت تقبلوا ناي تسألم تقول بعد جميرو بعرف تبالا شجيرو مرة استراك تنكيو ناو جنبارنا شيء نزلنا زين ودزين سلن فلتي قال يقولنا الميديا بزحت تزارنا سلازي مستعدسة سلام فتح حمر كالي ورا يسترفنا إلى كالي يسترفنا حانا تحت نتقداي ياو خاطركم ما تخونيهم ناي ميديا ساس لزغونكم دكتور ميلكسا بعسيطان هاي بلزقنا زنبري حزب دقاي زلو جنرال تعدسة مس برهان جلا أفتوان وجه يرخم نيري إلي كلنا سمعنا تقررنا أنا يقرأ يتقررم قلت خالي تقررني ممكن يأتوا قدم جنرال تعدسة قدمنا سلطان دياو انتهي نقولهم ديرنا بعلنا نفلتنا سبعتهم كنصار حمد علينا من انتهي كم زلنا تقرأي المقتال يوخدي تقرأي المقتال على ما نحرر لكم كتديوا يهم تزايكون كديوا يهم زي سلازون هنا شو تزاري منها تم شعوز نقرنا يوم صواتي كرتاون يقولنا بتعم زحزن مالتي إذا عانت ما خطأنا زم صوازيعته أفت السلالفة أفتنا يوم خطأ سلزلوا هذا سوق كنا ميديا واقعنا في لمنا متعدد سبب ميديا حدا عمت الهزب تقرأي أقولون حدا كان زول الهزبي كبيدي لذي دكتور ملكسا خمزولو جنرال تعدسة جنرال برهانو جولا أو أن وقعون يرحون يرو تلازم نظام حاونا زيهم نجمرا نودا نوقع لن كغلو سنة ترحم دلو زي كسمرو اللي دلو مالتي كاو دامي لهم جنرال تعدسة مغلز يوم أنا ليتا جورد دايكم كن كابتر غاينا هم قيبلن هو حقهم تايدلنا هم بايتنا سألمت باندتات كم تقرأي أي نقول أي قلصون نصعدوا باندتات قوة درو خلو صعدوا باندتات ريلاتيفلي قناعاتهم أي مسؤولون قوامهم بقلت حزم يوم نحن مسؤول تقنا خوينا هنا نواقع زولو أي تلون بحر قلت إن جيتها شورة دخل مسؤول له سلازي مسؤول كم تعدسه توم لو تقرأي زلو حمشة مسرع توم سألمت باندتات قل مخاطنا نملكاز عقمتنا نمبتان تقرأي هلونا من رجعت من دلاو في تجبر ممكنا مخشافن نتحيي مملاسن مسبل سكنا من نوع من سلزوجنا كاب تقرأي لو كون فليت له خلهم قويت عمون أي فقد لهم كنا تزلو خم دلو قويت عم أي فقد لهم مخنياتو كم سعر باندات كواسو أي فقد لهم نسنا يسعر باندات له خوي نايسألين باندا كم تعتاد دسز جبراز اللي سبقنا تكن تمناي بلتقنا وني حجزنا له تم كم دكتور ملكسا زول مالتي بعثتاني مسانا ركبني وي بل كلنا عمل يكون كم زلو ناي بلتقنا شمونيا يزلو يردنا له بمنتاي قوم اخن زاروني يخبرنا يبايزوي عبتنا ناي ገጠር ዕደታት ትግራይ ምትጭክኑ ዘለው ዚያቶም ተጋርዲዮም ክሳብ ዝብል ሕቶ የለና ማለት እዩ ሓደ ሓደ ዘይገርመና እዩ
بتعمل زجرمن بالتاوي قرص حاجة مالتي بولار سيستم تغير سلازي عالمنا ديماند تقولوا زلا حدش على موسعات حدش على موسعات توم ناي اورجانيزيشنز كم فلتو ناي امريكا ناي عربيان ناي وصا غداي بوليسي مفصمتي بارايو مسارحي ناتهم يوم كاينو صنيح هذه ببخواوي من قد أزوج عادات نامت أي هذا سلزلوا حدش على موسعات يجمد زلوا نيتو هم فلتو نيتو زبال إجنور تغيري هذا أوزق تمعتون جرمن سيحمل حكيمكم أمريكا وتردراتا كاو جزاتي توصل ليلا جرمن نعم نتيجة زلوا أمريكا شريك ناجورت نتشمرت ناي هيمسفيريك باور يدخل زلا أوزقنا خلاص حيا على ما يكون تنازل النيو حرقت قص الله زين نسو ملاصق فيديو كاو كم تفلتوا عند نا يوكرين عربيان نا يوكرين نا روسيا عند يودوا وقالوا أو تتجاو وقالوا روسيا بعملنا تمرحلا شعيراتنا افتبات الفيد نسو كاو أصيلهم ناوجاز أصيلهم ناي غازا بدايون فخم نال زغط زلمر تطفح حوي كونن كاو أصيلهم أمريكان إسرائيل بحرقت بخارج كعا إيران بينا أو قالوا ثلاثة جات صحيح تملو جمار بس هو ملو في عالم زلات هونتات نا عالم يكونون أو كبير كله لا أتيلو نا يتبع حد عربي تلفي وزن ولا إيكونومي ما كبير سجام أتيلو سلازي بتن أو قلنا أبي حمد زنبر عدتات مالتون إسرائيل الإماراتسن بعلن زول حوي نوعلن يلولو ونلو إيران سعرينتان حيالنتان نراجعت تخيلنا نوعلن قداي أنا زميل كتيكونا مسلساتهم يقارون أنا يمكننا جن قداي زميل زلوا ناي أبي حمد لعتات ويمن تلتلي حيلتات جن أو سجم اللوا كم حضرة زي كلا موس ترقري جنا اللوا موس سينا اللوا ممكن تنترسبتر زبان يودا الله سيس فاير ولا الله اللي تنقطع ويدخل بدو بقولنا يمحصنا ينزلوا نعم أمريكا مرحون عود مرحة وايد الله بعلم نعم أمريكا مرحون بملو 7% هذا أمريكا أو قلنا إيران تسليه عود سقينا يبازل كم تنا 4 كيلو مالتي ناي عودات زمن كوين الله مالتي حفشة مرة يخلنا سلازي نفتينا كوابين السلال فحمد خلنا نمنتاينا نتغري حجاز نزلنا بقطع يكون بتزواري أو قلنا نتغري دوزولو نمني بكوابينا أو شتنا كم منقستات بعوي منقست إرترالو ناي السودان منقستوي كعال برهان مرحو ناي قبص منقستي ناي جبوتي منقستي ناي سعودية منقستي منقست ليبيا منقست صوماليا ناي كواتار منقست إذا بمنقستات درجة زي أطول بقطع نتزوارن أو قلنا نتغري له تمال تغري بينا نيرا زيك سمر له عمست خن من له قلنا عمستي هذا الشبابي كالي تقامتي دو السودان ناي دو السودان تقامتي السلام عليكم مستقرأ قد خارج تزوج خارج زرواي عن توسمير اللي تقامتي دو السودان السلام عليكم مستقرأ كوها أنا يمن حتي وقد تاخد تزواري السلام عليكم مستقرأ أبي تبي أرزلو نسبة سكنا زنورة فانو مساناي ناي أورمو نسأنا تجنبر ويكعولا زبهل السلام عليكم مستقرأ ناي أوغادين نسأنا تجنبر أون اللي زبهلون مستقرأ كاونا يتبع عم بس يزوج زلوا كالتون كالت أجمل له أعفر له أعفر منيو أعفر ديمقراطية بارتو مسراوي ثم مرة أو كالتون له سلزي أو كابينا بلسقنا استخدام سرعتيو أما خلاص نورا زلوا حجزتو إماراتسن إسرائيل كع قرنهم تسويرو زي ما حضروا وقوليان أو سجم له زي بالكسمرة اللي جنبه بس بلسقنا زلوا مني حاجة نشاط منقسي درجة نشاط منقسي بس بلسقنا
ናይ ኤምሬትስ መንግስቲ ናይ እስራኤል መንግስቲ ደቡብ ሱዳን መንግስቲ የመን ولا ፓራላይዝ ዝኾነ መንግስቲ ይኹን ማለት እዩ መንግስቲ የመን ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኩሉ ሰብ ፈልጦ ስለ ዘለዎ እዩ ተራ ጉዳይ ኮና ንርኢ ዘለና ስለ ዝምልከተና ንህልውናና ስለ ዘገድሰና ናይ ኬንያ መንግስቲ እውን ولا ፓሲፍ ይኹን ኣሰላልፋው ولا ኣክቲቭ ይኹን ምስ ብልጽግና እዩ ካብኡ ተቃወምቲ መን እዮም ዘለዉ ምስ ብልጽግና ተቃወምቲ ሊብያ ቶም ናብ ኢትዮጵያ ናብ ቻድ ዝመሓላለፉ ዘለዉ ማለት እዩ ንአርኤስኤፍ ተቃወምቲ ሶማልያ ማለት እውን ጁባላንድ ፑንትላንድ ሶማሊላንድ እዚኣቶም ምስ ብልጽግና እዮም እዞም ተቃወምቲ እዚኣቶም ካብኡ ናይ ሱዳን አርኤስኤፍ ወይ ከዓ ወሃቢ ቅልጡፍ ድጋፍ ዝበሃል ማለት እዩ እዚኦም ናይ ብልጽግና ስለዚ ብልጽግና ተነፀለ ስርዓት እዩ ንብል ዘለና ብዘይ ምክንያት ይኮነ ካብኡ ናይ ትርኪ ጉዳይ ከም ትፈልጥዎ ማእከል ሰፋሪትያ ናይ ዕዋላ ፀወታ እያ ትፃወት ሕዚ ግን ናይ ህልውና ሓደጋ ድሕሪ ኢራን ሕፂት ስለ ዝኾነት ሰልፋ ትንፅረላ ማለት እዩ ንመን ተወጣወጥ ከም ዘላ ትሪእዋ ኣለኹ ብድምሩ ብልጽግና ተነፂሉ ከምዚ ዓይነቱ ሰማይ ደጊፉ ዝሓግዝ ዘሎ ስርዓት ጉራ ይኮነ እዚ ብኣንፃሩ ከም ህዝቢ ትግራይ ዝበሉ ሰዓት ከዓ ብዙሕ ዕድል ኣለዎ በይናዊ ዝበሃል ስጉምቲ ከዓ የለን እዚ ምክንያቱ ተኣሳሰረ ተተሓዘ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ከም ትፈልጥዎ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ብልጽግና ተነፀለ ተፈልፈነ ስርዓት እዩ ብልጽግና ንሕና ከም ውድ ባይተና እውን ንሸይ ምስ ካልኦት ተጋሩ ኣሕዋትና ኮይና ምስ ካልኦት ኢትዮጵያውያን ተራኺብና ኢና ተንቀሳቒስና ኢና እቲ ምሕዝነት ካብ ሰሜን ናብ ደቡብ እውን ተቐባልነት እናረኸበ እናዓበየ ዝኸይድ ዘሎ ስለዚ ስርዓት ብልጽግና ህዝቢ ኢትዮጵያ ሓደ ብሓደ ለለየ እሞ ህዝቢ ትግራይ በይኑ ገቲሩ ዝቃለስ ነይሩ በይኑ ኩሉ ህዝቢ ኢትዮጵያ እውን ኣብ ጎኒ ኣብይ ኣሕመድ እዩ ሎሚ ከዓ እቲ ጉዳይ ተገልቢጥ እዩ እዚ ህዝብና ክርድኦ ክኽእል ኣለዎ ወፊርካ እቶ ዝብሎ ህዝቢ ኣብ ኢትዮጵያ የለን ዋላ ኦሮምያ እዚ ክስምረሉ ክኽእል ኣሎ ኣብይ ኣሕመድ ሰምዑ ሲኢኑ ካብ ናይ ስቴት ሚድያ ካብ ናይ ፋና ካብ ናይ ኢትዮጵያ ወፂኡ ናብ ናይ ቃና ሰብ ዝፈትዎ ተዘይተጋቢየ ቃና ይመስለኒ ናብ ናይ ፕራይቬት ሚድያ ይኸይዱ ኣብኡ እውን ህዝቢ ስለ ዝፀልኦ ኣይክተኸታተሉ ስለዚ ኣብ ሕማም ዝርከብ ሰብ ትኩረት እዩ ሰማዕ ይውሉ ከም መርኣያ ዘምፅእ ዘሎ ንሕና ምስ ኢትዮጵያውያን ዝገበርናዮ ምንቅስቃስ ምስ ካልኦት ተጋሩ ኣሕዋትና ኮይና ምስ ካልኦት ኢትዮጵያውያን ዝገበርናዮ ምንቅስቃስ ኣሎ ብምሉእ ዘርእየና ስእሊ ፀረ ብልጽግና ብዙሕ ክባ ከም ዘሎ እዩ ማጆርቲ ኮይኑ እቲ ጉዳይ ተገልቢጡ እዩ ኣይምለስን ምክንያቱ ናይ ውግእ ሓይሊ እምበር ናይ ልምዓት ሓይሊ ስለ ዘይኮነ ምስ ሰላም ተባእሲ ሓይሊ ስለ ዘይኮነ ካሊእ ምሕዝነት ትግራይ ዝምልከት እዩ ወይ ከዓ ፅምዶ ዝምልከት እዩ ክነብሎ ንደሊ ብሓፈሻ እቲ ምሕዝነት ብትውዓንቶ ዝጠቐስክዎ መሰረት ኣብ ፅቡቕ ደረጃ ኣለዎ ርክብ ህዝቢ ትግራይን ህዝቢ ኣምሓራን ርክብ ህዝቢ ትግራይን ህዝቢ ኤርትራን ምስ ሱዳን ወዘተረፈ ናብ ዘይዕፀፈሉ ደረጃ ናብ ስትራቴጂክ ጉዳይ ይዓበሉ ናብ ሓፍ ዝበለ ጉዳይ ይዓቢ ከም ዘለውን ኣረጋጊፅና ኢና ድሕሪ መጋረጃ ማለት እዩ ናብ ዲቴይልስ ከዓ እተይደሉ ሶማያ ዝምልከቶም ከም ናይ ውድብ እየ ዘሎ ስለዚ ምሕዝነት በሪኺ እዩ ፅምዶ በሪኺ እዩ ካብ ህዝቢ እንድሓር ናይ ትግራይ ጉዳይ ዝበሃል የለን ናይ ትግራይ ጉዳይ ንኤርትራ ይምልከታ እዩ ንኣምሓራ ይምልከቶ እዩ ናይ ኣምሓራ ጉዳይ ንትግራይ ይምልከታ እዩ ንኤርትራ ይምልከታ እዩ ናይ ኤርትራ ጉዳይ እውን ንኩላትና ይምልከተና እዩ ህልውናና ብሓባር እዩ ካብዚ ሓሊፉ እውን ህልውና ህዝቢ ሱዳን ህልውና ህዝቢ ኦሮምያ ህዝቢ ዓፋር ካልኦት ህዝብታትን እናተኣሳሰረ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ብልጽግና ከም ፃዕዳ ሽጉርቲ ክንቀል ኢትዮጵያውያን ምስ ናይ ዞባዊ ሓይልታት ምስ ዓለማዊ ሓይልታት ተኣሳሲሮም ኣብ ስራሕ ይርከቡ ሻዕብያ ኡ ነይሩ ፋኖ ኡ ነይሩ ምስ ብልጽግና ጥራሕ ነፂላ ብምፍራም ናብ ማእኸሎም ወሻለ እትያ ፈሓቢላቶም እያ ነቲ ህዝቢ እኒኦም ምሕዝነት ብምሕሳብ
كسمروا الخللو بلتقنا خمسيتان نوين تنسي بلتقنا كم عود كلو نفتي زنا خسلنا تقرأنا فريقته وشات سلزة توتلي زي حدا كلاي بلتقنا أفتوان وقون كلمة برتريا مالتي دحرة برتريا ون دايلو وإذا خاتكم نمحران يرترنا واقع عليلو كم تون ساتهم حقلي نبلتقنا غير متقرأي زوجوا مالتي شد زورول توهاي ناتكا قداي مفصل تخينا نزوم حراين وقع نزوم إرتراين وقع نديام كنت حاورينا سلامينا عندنا مساق خوينا نسخوا علامة يبلنا حتى نتبدأ يزلوا زبل نا 4 كيلو حلينا 5 تقاسقوا زي تصبيت 4 كيلو مهنياتو ناو ريفنج خديهم زبل سلازنا ولا بسلة تجارس ترأيلو عامل حاس ترأيلو كانت شوود خلوا تجرا تشودت له تجرا بينا ترقيسا نبلتقنا بمكاتا كانت إثيوبياوان نخقالسو غيرا تجرا كفله زلوا ማለት زي ردينا يمنا انتم ኢትዮጵያውያን ساعتهم ተጽምትና خلهم እዙይ ንኽመጽእ ብዙሕና ሰሪሕና ትግራይ ተዘይትሉ ኣብ ኢትዮጵያ ተቃውሞ ዝበሃል ኣይህሉን ስለዚህ ተኻላይ ሰርሕቶ ትልሚ ብልጽግና ምክሻፋ እዩ ሳልሳይ ጅግና ሰራዊትና ወይ ከዓ TDF ኣብ ሱዳን ዝወሰዶ ህልውና ትግራይ መሰረት ዝገበረ ስጉምቲ ህልውና ትግራይ መሰረት ዝገበረ ኣብ ሱዳን ስጉምቲ ወሲዱ TDF أو أفنش عبد السجنات تسيرو أفنش عريسة تسيرو أو ظل حزبنا لعل 7 شخصون وحس كوينو تقرأي سلسلة إنسان بيقدر خير تصون عود سرعة الصريح معلش ربحنا مسألة زجاج سكنتي عمود أترى ما خدنا أزمة كتير خلال زدلي بعرفشة ما خدنا إحنا ما خلنا نصره نحيله نتوارده ناسطمه زغولله ناتماده يزخيزلو ስለዚህ ኩሉ ትግራዋይ እዙይ ክርዳእ ክእል ኣለዎ እና ነቐዘና ተበተነ ዝኸይድ ዘሎ ስርዓት 4 ኪሎ እዩ መሓዛ ኣልቦ ኮይኑ ዘሎ ከምቲ ትማል ንሕና ዝነበርናዮ ህዛ 4 ኪሎ ንሕና ይኮንና መሓዛ ኣልባ ህዚ መሓዛ ኣልቦ ኣብይ ኣሕመድ ይበሃል ብዘይካ እቶም ተጋሩ ካብዚ ከይዶም ዘሎ ኣሕዋትና ብዘይካ ንሶም ኩሉ ኢትዮጵያዊ ተራጊፉ እዩ ስለዚ ስርዓት ንሱ ተነፂሉ ኣብ ከቢድ ፀገም ይርከብ ኩላትና ክንፈልጦ ቀንዲ ናይ መደራደሪ ዓቕሚ ህዝቢ ትግራይ ክልተ ብናይ ባይቶና ገምጋም ቀንዲ መደራደሪ ዓቕሚ ህዝቢ ትግራይ ክልተ ሓደ ሰራዊት እዩ ካልኣይ ባዕሉ ህዝቢ ትግራይ ምናልባት ተመሳሳይ ደረጃ መሬት ትግራይ ክኾን ይኽእል ባዕሎም ተዋጋእቲ ስለ ዝኾንቶም እምባታት ማለት እዩ ስለዚህ እንታይ ኢና ንብል ንሕና ፀጥታና ብቐፃለት ምህነፅ እዩ ፀጥታና ዋና መደራደሪ ዓቕምና ስለ ዝኾነ ፀጥታ ትግራይ ብዘይ ሰራዊት ክትነብር ኣይትኽእልን ቀፃሊ ዝኾነ ናይ ፀጥታ ፀገም ኣለዋ ስለዚ ንሕና መናእሰይ ኣይኮነ ንሕና መናእሰይ ኩሉ ሰብ እውን ክስልጥን ኣለዎ ብሄራዊ ኣገልግሎት ክኽፈት ኣለዎ ከይንድፈር كل جزء كنا نوقف ندار لنا وقف أنت هاي مثل لذي سلام دلنا حكينا ناو سراوي تقرأي كنسمبر لنا سلاتي كهادمون حدرينا وقف ناوزي هاي مثل تدلينا ناو سنت أنا مع خلات كنو حزن لنا النحرة حواتنا خيد الفرع نبرتنا خي عنو مريتنا وكنا ملس ندلنا حكينا سراوي تقرأي ناوز نورا خن ملسو علنا وش تاو قال سورنا كأننا مالتي من نامر حكاز والحتوني خمسة سلمت بانتها من ألها كالي مراتين بعد كل تبلح قال سينا احنا كايت نسألمت بانتها تون نسألاتون نقردد خيز الله قال سنا كالي مراتين وش تاو قال سون ولينا نناي استراتيجي برحلة دوتكاتون زتك نسألمت بانتاتون زنكل بعوية خعام ناي سنتات حيلي نزل علم تغبر قالسي كنا كايد لنا زميلي تحد لذي كم تعان توزولكو كفتي بزي حفر بزي قبلة كنا براي كلا قاحن تحريلا متصاوتي زبي متصاوت أراويتين تقانا
ህዝቢ ትግራይም ተማሳሊ ብዘይ ሰራዊት ክነብር ኣይኽእል ከምቲ ዝበሃል ሰላም ትደልት ኮይንካ ንውግእ ተዳለ እዩ እዚኣ ክነስምረላ ንደሊ ካብኡ ንብልፅግና ዝወቅዑ ሓይልታት ብደርዘናት በዚሖም እዮም ህዝቢ ትግራይ በይኑ ዝዋግአሉ ምክንያት የለን በይንና ይንዋጋእ ትኽክል በይንና ንብልፅግና ይንኣለን ትኽክል ምስ ሃገርካ መዓት ዳርጋጋዓት ከም ዝበሃል ምስላት ዘይተጋገየ ምስ ኩሎም ናይ ህልውና ሓደጋ ዘለዎም ኢትዮጵያውያን ኮይና ግን ስርዓት ብልፅግና ንቁልቁል ኣፉ ናብ መቃብር ክወርድ ክንገብር ኣለና ሓምሻይ መስርዕ እንታይ ይብሉ ኣለዉ ስርዓት ብልፅግና ባዕሉ ክወድቕ እዩ ስቑ ንበል እዩ ሓምሻይ መስርዕ እቶም ፀለምቲ ባንዳታት ስቑ ንበል ንምንታይ እዮም ከምታ ናይ 2013 ደው በሉ ይጨምተና እታ ዝፍጠር ዘላ ምሕዝነቱ እውን ብሳርያ ማርያን ፋሕ ክትብል ምንታ ግዜ ንደሊ ኢና ሕመፁ እዩ እናበሉ ከም ህፃን ሕመፁ እዩ እናበሉ ማለት እዩ እዞም ብልሓት እዚኣቶም እንታይ ዝበሃል ቡኻርያሲ ናይ ምዕራይ ፍረነብስ ክወድቀለ ኢና እናተኸተለት ትውዕል ብልፅግና ክወድቕ እዩ እናበሉ ከታልሉና ኣይወድቑም ከብልፅግና ብዘይካ ብሓይል ብካሊእ ይወድቕ ሰላም እንደሊ ንድሕር ኮይና ብልፅግና ናብ መቃብር ክወርድ ኣለዎ እዙ ልዕሊ 1 ሚልዮን ህዝቢ ዝቐነሰልና ስርዓት ኣብ መሬት ኣብ ርእሲ መሬት ክቕፅል የብሉ እዞም ናይ ተሽሓት ኣሕዋትና ዝደፈረ ስርዓት ያኽሎ ትግራዋይነት እውን ከምኡ ይፈቅድን ሕዚ ከዓ ኩላ ኢትዮጵያ ገሊጥና ኢና ሳላ ፅንዓትን ጅግነትን ተጋሩ ግልፂ ምስ ብልፅግና ደው ዝበለ ፃዕዳ ባንዳ ጥራሕ ካሊእ ካብ ትግራይ ዝኸደ ፃዕዳ ባንዳ ኣብዚ ዘሎ ፀሊም ባንዳ ጥራሕ ኩሎም ኢትዮጵያውያን ክራገፉ ከለዉ በይኖም ኣብ ጎኒ ኣብዪ ኣሕመድ ዝኾኑ ተጋሩ ኣሕዋትና ማለት እዩ ስለዚ ክነስምረሉ ንደሊ ዝኾነ ካሊእ ምክንያት ኣየድልን ፀጥታና ነደልድል እዩ ካሊእ ኣብ መወዳእታ ኣብ ውሽጢ ፖሊስ ከቢድ ፅሬት ክግበር ኣለዎ ኣብ ውሽጢ ፖሊስ ትግራይ ከም ትካል ኣይኮኑ ዝብል ዘለዉ ኣብኡ ዝዓረደ ዝሰልጠነ ተልእኾ ዝተዋሃቦ ፀለምቲ ባንዳታት ክጥቀምሉ ዝደልዩ ኣመራርሓን ኣብ ውሽጢ ዝተሰግሰጉ ኣባላትን ኣለዉ ስለዚ ከቢድ ፅሬት ክግበር ኣለዎ ርሑቕ ርሕቐት ከይዶም እዮም ንሕና እውን ኣብ ሚድያ ምስ ኣቃልዕናዮ ካልኦት እውን ዝተቃልስዎ ብዙሕ ፅቡቕ ስራሕ ተሰሪሕ እዩ ፓራላይዝ ገይሮም እዮም ተው ዘሎ ናይ ፀሊም ባንዳ ማሓውር ሕዚ እውን ዝተርፈሎ እዩ ኢና ንብል ዘለና ካሊእ ምልሻን ፖሊስን ተፀዋዕነቱ ናብ ሕድሕድ ወረዳን ጣብያን ክኸውን ኣሎ ፀለምቲ ባንዳታት እንታይ እዮም ገይሮም ተፀዋዕነቱ ናብ ክልል ፖሊስ ገይሮም ናብ 4 ኪሎ ብገመድ ተኣሳሲሩ ተውቅ ምስ በለት ተልእኾ ስለ ዘሎ ከባቢያዊ ምምሕዳር ከባቢያዊ ናይ ጣብያ ምምሕዳር ናይ ወረዳን ከየመሓድሮ እዩ ተገይሩ ስለዚ እዚ ብህፁፅ እዩ ክስተኻኸል ዘለዎ ካሊእ ሰራዊት ትግራይ ምስ ከባቢያዊ ምምሕዳር እውን ክተኣሳሰር ኣለዎ ክናበብ ኣለዎ ኣብ ፖለቲካ ኢድዮት ኣይኮን ክዝብ ዘለዎ ኮነ ኢሎምኡ ዘለዉ ፀለምቲ ባንዳታት ፅሩይ ኢድ ናይ TDF ናብኡ ከዓ እትኸሎ እቶም ፀለምቲ ባንዳታት ፀጥታ ወይ ከዓ እቲ ሰኪሪቲ ስለ ዘገድሶ ናቱ ጉዳይ ስለ ዝኾነ ኣይትእተወና እዩ ስለዚ ኢንተግሬትድ ኮይኑ ክሰርሕ ኣሎ ምስቲ ሰራዊትና እዚ እውን ሓደ ክነስምረሉ ንደሊ ማለት እዩ ካሊእ ኣብ ሓራ መሬት ንዘለዉ ኣሕዋትና ንሕልፎ ፃዕበት እዩ እንተምኡ ዘለዉ ኣሕዋትና ዋርድያ ፒፒ ወይ ከዓ ብልፅግና ከም ምዃን ኣብ ትግራይ ዓሪፍካ ምቕማጥ ይሕሽ ኣካል ናይ ፀሊም ታሪክ ካብ ምዃን ናብ ትግራይ ተትመፁ ዝሓሸ እዩ እቲ ፀወታት ወዲ ብልፅግና ኣይኮነን ነቶም ተስፋ ትገብርሎም ኣመራርሓ ሓዚሉ ናብ ትግራይ ከምፅስ ንባዕሉ ሰማይ ደግፊ ዝሓቲ ዘሎ ስርዓት እዩ ፕሮፓጋንዳ ኣይኮነን ምስ ብልፅግና ኮንኩም ገበን ተሰሪሖም ግን መእተው እውን እዮም ክስፅኑ እዚ ምክንያቱ ከቢድ ትግራዋይ ሓው ንሓው ክዳመ ጌርካ ክቋሰል ጌርካ ናይ ብልፅግና ተልእኾ ሒዝካ ንዘይኮን ነገር ሰኣን ካብ ፍንጫኻ ኣሪሕካ ምርኣይ ናብዚ ዝኣተኹም በስመ ኣብ በሉ ኢና ክንብል ደሊ ኣብዚ ከምቲ ብናትኩም ኣንደበት እዩ ዘሎ ኣብዚ ወዲ 80 ተቃዊምካ ከይድካ ብወዲ 80 ትምራሕ እንድሕር ኮይንካ እንታይ ለውጥ ኣሎ ስምረት ዘይኮነ ዝመርሖ ዘሎ ነቲ ሓራ መሬት ስምረት ካብ ሕወሓት ዝኸደን ናይ ሕወሓት ባህሊ ዝወረሰን ዘይኮነ
أفلالاي تتغير له حوحات مس مخدله تناقش سواء هذا سمرت كعب حخلص أنت تكوين له عاوز يقول لنا حوحات كيرا نقول لنا يتعامل نقال سولنا سلام من قدي أما خد خامس حوحات حبيب نصر حلنا أبلونا أو كالي علمون كم يزكبر كم تنحنا نجور زلنا كم تنحنا نجور زلنا جور نعو أنا أقولوت كنيسكم لهم أو تقرأ نزلنا نايلوت حيلي مالتي نايبل تقرنا حيلي زي كونس تشاور زلهم بشم لوت زل نايبل تقرنا حيلي زي كونس أو تقرأ نزلنا تقرأ نايلوت حيلي أنا أقولوتنا كنيسكم لهم كلها نازي أتنهلي تنكس تخلا زلون بحثي عملات تنصر ديمقراطية وكايدا تن أنا كاين زي فتح أو زي بحر خوينا زخفر كل خفينا نمغيار الكلالتي سلازم نازي أمن تاع نهز تقرأ لا الحوارات نحلق لنا نهز ناي تقرأ قداي نحدو نزخون ودو حديث ناجي كم باي تناول زي خلم مزلو شرا هذا وبي كان بلصقنا مهدام زي كونس أو زي نقصارتي كاون لعلتي كالي انترتي واقع خفيفكا واقع انت كفلكا مستخالي نصنع اولد هابيتس داي هارت هم زبال اتوم ብዙ ዋጋ ዘፈልና ሀቢት ባህሪያትና ህወሓት በቀሊሉ ክነስተኸሎም አይነኽእል ዋጋ ከፊልና ኢና ነስተኸሎም ስለዚህ ክነስምረሉ እንደሊ ንገዛኹም እተው ግዜ ይረፍድ ኣሎ ፅባሕ ናብ ዓድኹም መምለስ እውን ከይትስኡን ኣብዚ ፀሊም ካርድ እንድሕር ተሓዊስኩም ከቢድ ከምቲ ንስኻትኩም ተሓስብዎ ሰራዊት የለን ፋሒል እዩ ህዝቢ ትግራይ ይዋጋእን ገለመለ ይኮነ ሓደ عنده قليزة ناي تقرأ قداي ترحي قولي نعملت هو حد مملو خان بارتي ناي بلتقنا حاخلق خوني ينتحريلو هزي نعملت يزوزلو منهم ترقوم يقول ما يكن الساعة التغليز نكز مغنياتو زسأري سراوي تقرأي له أسرع الفاق زي سمرة هزي تقرأيون لعلو كل لها عنده رئيسي ناي هزي تقرأي مدرادر عامي هزبان سراوي تاني بساسة درجة مريتا ህዝብ ትግራይ በተሎ ሰራዊት ትግራይ በተሎ ህወሓት ዋላ ተዘለ ህወሓት ተዝኸድዕ ትርጉም የውሉን እንተዝኾን የዝብ ዘለኹ እንተዝኾን ፖለቲካን ዝርድኦ ሰብ ትግራይ ብምልእታ መሳርሒ ብልፅግና ክሳብ ትኾን ሱቕ ኢላ ትርኢ ኣምሓራ ክልል ኣላ ህዝቢ ኣምሓራ ኣሎ ሱቕ ኢሉ ዝርኢ ናይ ኤርትራ ሓይል ኣሎ ሱቕ ኢሉ ዝርኢ ሱዳን ኣላ ሱቕ ኢላ ትርኢ ስዑድያ ኣላ ሱቕ ኢላ ትርኢ ግብፂ ኣላ ወዘተረፈ ዓንቶ ጠቂሰ እዩ ሱቕ ኢላ ትርኢ ጅቡቲ ኣላ جبت خمسة يلا خسات حزات أويل بسرعة نمتى سويل الزري ناي سودان ناي سوماليا من قصتلو وزا ترف مكنياتو تبودك تأساسري نمتى يبلسقنا ناري سف أو جزات إثيوبيا مسلطن بوتا زوم دو ناي سلال فانا هلونا قداي سلزوان نحنا نمتى إنا قداي سودان إدنا نتو ناي هلونا قداي سلزوان هزو سلز لنا ما أتون موزون سلندلي زواوا سلال فانا هلونا مقطع سلزو مكتنا سلازي تقولي كردوكم الله حرام رزقهم حوارنا يزوج زلهم نعم جزاهم عاوز تدميرنا حيلو خينا تقرأي نستغفر الله ناتنا قلوتهم كنيسكم زلهم نلوت نقال است تقرأي زلنا كاو أب تقرأي أنت عائلة من قصير لنا زول بقدامي مجلسي هنا نحن ودوز مثل من قصير كونس نتقرأي مثل من قصير لنا نمخدها تقرأي مثل من قصير لنا نهلونا تقرأي مثل من قصير لنا لنا حق زي تحس ما أخلو ناي توصل ناي حدا بارتي وين ناي توصل ناي بوليتيكا إليت وقابل نخبر زي كونس ستة حيلنا زكب ناي مخاطر حيلتات بملو عم مخاطر خسارة أمنا بانداي تأكل يبنا بقي أنت خلان أو حدا نخون يكون نزلنا عم مخاطر زي درادر حيلقن ودو بيخون زي ودو بيخون بوليتيكا بارتي خون يخون زي قدس عم مخاطر خسارة طريق وعم زلو أصل الفا خسارة مش هزب تقرأي كساو زوجنا نزي يحس نمحقاف يكون نزول ذلهم محقاف حقاف أكل دروس نجاوب تتحقف كم يكون نزولنا تقرأي أنا نقول لك نتحقفنا ندك تحقف دورو خون البارتين دورو تكون حكينا تقرأي تحقف مالتي بخلي خير تقرأي ما دورو عندك تحقف زحقف بارتي يلا زحقف هزب تقرأي مع بيع لذي نودب زي كونس نمخاتز مثل منقسي لنا هنا ازيك عن حنا تاينا يلنا بهراوني حملت منقسي ناشونال يونيتي غفرمنت يدليو فينا نزلنا ስለዚህ ናይ ህወሓት አባላትን ደገፍትን እውን ክንሕልፎን እንደል መልእኽቲ ኣመራርሓኹም ብልጓም ተቆጣጠሩ ንኣና እውን ይሸግሩና ስለ ዘሎ እዚ ከዓ
بخالي خي ترجموا سمعتنا هنا فتنا يلو الناس تدري نقين نروح واحد عمينا ويروح واحد عمينا يكون أنا وقتين لذي نحن عندنا جزء دوداية إحنا هنا قدم المجابي ثلاثة نايت تدري بداية كما يتنا نودي إحنا هنا نمرحته نعمل لك واحد يزار بذلك تايز بال كابيا أوان زيوسن مرحس أوان وسين زجاجة مرحش أوان وسين زجاجة مغنياتو جايبا نخر مول دلالو توصل لو بتاعت كايدا بتوعي وش تعقلهم كم تقول لي جت جوروه تزوم تستخلوا له جزء والعنان بالسجناز اللي مسرع واحد حديثي بسنكي نحن شاي مسرع ويك عن سألت بنا حديث زخيد بناي بالسجنا شرحن بناي وعلى بتاعت كايدا جزء والعنا حمد الله كسمروا بدل ما بدي كاو أموداتا نحن خم تجارو سلطان ماني حاسس زميل هذا خن مناجة تلوز قبلنا كنا سأل له خنا حنحلوز قبلنا جزء يكون حاجة خصمهم يتدلوا عليه نحن هذه تقرأي كم يتسل عباية تقرأي كم يهلونا تراجس هذونا كم ينام بربطنا من الصو مسناي محزنة حياتات كم يتأساسيرنا قدم بلتقنا كم ينحصر عزول كنا ما خرلو خلونا ما أخذ جرنا خنسرح كنا حاجة زقبوا لساعتيو يتحدى هاو أو تقرأي ذا اللومبر ناي سمعتها تومبري ناي هزم مقال لومبري كم من جنرال تعدس زورو دللا يم زقورلو أيقونن سمعتها تكع واقع خف الخلو تومبر كلنا نفلتينا تايكم بخنا مالك ناي بلتقنا زقال لومبر زي كونس تقرأي زقال لومبر تومبر كون حاونا جنرال تعدس نحفوا ما لفتم موتاتا زي ترخبو أيتدليو زي ترخبو أيتدليو زي تركبو أيتقيو كنو لندلي السلام ولدنا زي ترخبو أيتدليو زي تركبو أيتقيو فاسنتا أيترخبا تقرأي هذا تناي بلتقنا خيد مس بلتقنا خامخر مستقاربون أو سلطان قصة زوالة كان تقرأي حيدي أوردن بلمو تعال تكايد كيد سود واقع هلاي مسناي ولدو بزلع هاي قداي ناي مساو دوي أصلا إيش بعلى خاطر بين ودو ولدي أنا ترى ودو ولدي سبوق يركع ودو ولدي قلت إيو تزرع واحد نورا نساتهم أو حوحات سبات ركتوا صراحة عن حوسو تزار ميرخا ماكلاي كوميتي حوس تزار ميرخا مو البريزيدنت هذا سكير كاشومنا الخير نعم سبات شومهم كتير منهم تخلص نقدر تخل أو حوحات وينهم مسخالي وجن يصير في يوم يخاط يبصم نخا سبات شومهم كتير تخل طبعا كل حدا دقيق تصني أو نخا كوام زوسر خير أو قلنا تجريس الشباب نيو الخاط تزاريها أو قلنا تجري الشباب مقانسي أي حفريدي الشباب كو على الخوار الشباريو بإسلامي أتحسس وقت أحكي لني أوي لعامل الشباري زحات سواد زلتف قدام المخاني التي نزعل من الخوار الشبارسي تقرأ قولني يا مارسي أي حفرين زيادة هو لسه جمرة السلسلة لغنا وصلنا في المعلومات أنا ما يتياكي كم تنحنى تودواسي ودبايتونا بتدل جبن هذا سورده زاجد زو العلاقة لها بتدل بريزيدنت خوينا الله سرح له جيزاوي أو بريزيدنت خوينا جيزاوي مستشار ماذا اسمه خانون أساسيرو كسر حزي حزكم له لسألهم مخني حتى في الله لهجرة حيك على سيد والود هم زعينة جبنات حزو بصنعه تأمل لذا أمل خيبود يدو هذا إذا هذا جزء من خوينكم يخم تو مجلس إتحاد خزي لأنه تشعته يردني ودبايتونا تو مجلس مخالي يردني جين توقعت لهاش تو هم ودو خين خلينا نوقع والكسب كل خلي بس شعتهم كزتي تلو أو زما خاطر كوميتي شعت أبد ناس اللي عم حاور بنيكم منيو زو داتا زي لو ما عاد حزم موتيس ينورنا هم زي أنا موتيو شو تقبله جيد أيلو أو ميديا موتيو أي ورديني دول عينت
ኢንፎርሜሽን ትተለኻ ሶርስ ኦፍ ኢንፎርሜሽን ንኹምስ መን ዝናብ ክተል ባህልስ ያንተም 51 ሚታው ግን ቢያዝ እሱ ማስተባበያ እዩ ቢያዝ አነ አፍቂደ ተናገረ ናትግራይ ዳታ ሐይዘ ከከተልኩም ዶክተር ደብረጽዮን አውግዒ ይኸደም ቢርኒ ስለዚህ ክዳን አማነ መጽሐ ድናይ ክትገብረተልኻ ሓደ ገበን ክባተን ብበተን በመንጽር ገበን ተሪኻዮ ገበን ናምጽራይ ለተሃው ማንዴት ነው አፓርት 10 ሺህ ተገበራት ዝርዝር ከና ያካብዲና እንታ መንጽር ይዘሩ ከካኒርካ ጀነራል ተርሰ ምስ ሓራማት ሓደ ተልዓለ ሕቶ ከመይ ይኽለቅቕ ዝብል እዩ ስልጣን ከመይ ይዝልቀቕ ያው ከመይ ብትዝደየው ይኽለቅቕ ዘለዎ ዘደየው ከመሳለ ይዘወርደካ ዘደየው መሳለ ናይ ሕወሓት መሳለልን ናይ ብልጽግና መሳለል ዘወርደውን ተመሳለል የራል ታደሰ ዝቕፅል ክልቲኦም ተስማዕሚዖም ከዝውን ንተወሰኺ ሓደ ዓመት ቀፅል እንተኢሎሞ ጥራሕን ምስ ፕሪቶርያ ተልዒና ድሕረ ዚ ፕሪቶርያ የለን ኢልና ኢና ብልጽግና ድሕረ ዚ የለን ኢሉ ናብ ሙሉ ነጋ መሊስዎ ኢልና ኢና ስለዚ ከመይ ይኽለቅቕ ዝብል እንታይ ኢሉ ከምቲ ዝረኣኹሞ ኣነ ቅድም ኢለ እናነገርክዎም ፀኒሐ እየ ደንጉዮም እንታይ ከመይ ኢሎ ሕዚ ግን ምልቃቕ የለን ፅቡቕ ገረቻልካ እንኳዕ ነገርካና ገረቻሉስ ከም በዋዛስ ነጊሩና እንታይ ከመኽን ከም ዝሓስብ ስለዚ ናይ ብልጽግና ዘገድሰን በር ናትኩም የገድሰንን እዩ ክዕገርግር እየ እዩ ፅቡቕ ዓቕሙ ከም ዘሎ ወይ ሓይሊ ከም ዘሎ ክንፍትኖ ንኽእል ናይ ልኸፈራርሒ ከዳሃል ሞኪሩ ጽኢልካኒ ስነ ልቦና ፀቕጢ ማለት እዩ ኔና ኮፍታ ሜዳ ውልቀ ሰብ ሓደ ታደሰ ዝበሃል ውልቀ ሰብ ድዩ ቻለንጅ ዝገብርስ ትግራይ ቻለንጅ ክትገብር ውልሲ ስለዚ እንተዘይለቀቅ እውን ኣይወርድን ወሪድ እንዲ ነባሪ ከተማ መቐለ እዩ ጀነራል ታደሰ ወሪድ ከዓ ኸይሎም እዮም ተነጊረ ብሱ ብጉልበት እዩ ኣይወረድኩም ዝብል ዘሎ ምንም ዘመሓድሮ ነገር እውን የብሉ ነባሪ ከተማ መቐለ እዩ ከማይ ማለት እዩ